القصيدة من شعر الأستاذ العمراني حول الماء بهذه المناسبة. واش نعشتو ولا باقي مفايقين؟ واش صبحاً إلا نعشتو؟ أقول يلا كل شيء عاودوا معايا. الماء عاش الماء يحيا به البلد يا نعمة السماء لا زلت في البلد وكبير غادينا نحطوا لوحة ديال الأرض وغادي نستمعوا شعر حول الماء من إلقاء الأستاذ العمراني ثقة حرة. القصيدة التي سأقرأها على مساء اليوم معنونا هذه تنظيمة الماء. الماء يرسم لوحته والطلق يكتب سيرته والفجر يرفع أنوية والنهضة ينثر فطرته بين الخريف وبين الصبا تلذذ ذقت نكهته تبسم الظل مبتهجا وأودع الريح نفحته الأخوان على مضض أعطى القرنفل قوته واللوز فيه بأنواره كالنورس اشتقت طلعته والشمس أرخت نظائرها والبرد أعلن تجربته ليس الربيع سوى قيصرا في موكب شلت هيبته متوج رأسي يسكنها أظن قبلت راحته يمشي هوينا ولا يزهري الماء وقضى دولته وشكرا. واش مستعدين نواصلوا النشاط ديالنا؟ ايوا غادي نستعدوا كاملين من بعد الحلول مثل الفيضانات وندرة الماء والجفاف. الآن نستعد جميعا لأداء رقصة جماعية. الماء الماء أساس الحياة قال الله تعالى وجاء
زوج.